لما تيجي في عالم الحجوزات والفنادق لازم تجرب السكن عن طريق موقع Airbnb، فهي تجربة بحد ذاتها تجربة جميلة. فكرة الموقع بسيطة جدا، ناس عندهم سكن خاص ويؤجرونه باليوم أو بالأسبوع أو بالشهر على حسب الاتفاق الذي يتم بين المستأجر والمؤجر، ويتم تقييم المستأجر والمؤجر خلال هذا الموقع أو تطبيق Airbnb. أنا في حياتي ما جربت موقع Airbnb، بس في هذه الرحلة قررت أني أنا أسكن عن طريق موقع Airbnb. هل Airbnb يختلف اختلاف تماما عن الفنادق؟ تابع الفيديو معي للنهاية، وفي الأخير راح أقيم موقع Airbnb من خلال تجربتي الخاصة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد اليوم إن شاء الله راح نتحرك من كييف وراح نروح إلى مدينة اسمها أوديسا. هذه مدينة ساحلية موجودة في جنوب أوكرانيا، وهي واحدة من المدن السياحية المشهورة في الصيف في أوكرانيا. في هذا الفيديو إن شاء الله راح نجرب أول تجربة لإير بي ام بي، تجربة إنك أنت تاخذ شقة ولا بيت ولا غرفة عن طريق الحجز عن طريق الإير بي ام بي. اير بي ام بي هذا موقع يكون فيه اشخاص عاديين زي وزيك، عندهم بيوت ولا شقق ولا غرف ويأجرونها للناس عن طريق الابلكيشن هذا. ميزة اير بي ام بي بالعاده يكون الاسعار رخيصه جدا، يعني احنا حجزنا الحين شقه الليله ب 150 ريال، فراح نروح نشوف الحين الشقه هذه كيف ونشوف الاجراءات حقت الروحه الى اوديسا وناخذ نبذه عن هذه المدينه. الفيديو هذا راح يكون فيديو قصير، بس ابغى اوريكم تجربتي لاستخدام اير بي ام بي. سوينا تشيك اوت من الفندق حقنا والحين قاعدين نطلب اوبر عشان نروح لاوديسا. ظلام. المطار الداخلي حقهم مو بداخلي، هو نفس المطار الدولي بس ان القاعة حقت الداخلي تحت. احنا اخذنا رحلتنا على طيران اسمه سكاي اب. الطيران هذا طيران داخلي اقتصادي من هنا كييف الى اوديسا، تقريبا كلفنا حول تقريبا 140 ريال. الطيران الرحلة ساعة، مدتها من 8 الإقلاع إلى 9 إن شاء الله الصباح الوصول. إلى وين؟ أوديسا. أوديسا. حاليا احنا الحين في مطار أوديسا أنا وأخوي سعد. طبعا الرحلة اللي أخذناها كان سعرها 150 ريال، كان سعرها 150 ريال على طيران اسمه سكاي اب. الطيران كيف ممتاز والله. احنا كنا مترددين ان ناخذ، كنا نبغى ناخذ الطيران الرسمي الاوكراني، بس قلنا اقول خلينا نجرب، فاخذنا وان واي من كييف الى اوديسا. اخذنا كييف الى اوديسا وان واي، بس صراحه التجربه كانت حلوه. لو انا مره ثانيه اجي الى اوكرانيا او كييف راح اروح الى اوديسا ولا اي مكان عن طريق هذا الطيران. ممتاز، 10 على 10. خش يا حبيبي خش. وصلنا اوديسا. نعم. شقتنا في الدور 17، ارسلت لنا الصور، قالت هذه الشقة وهذه العمارة. هذا المفتاح اعطتني اياه. صاحبة المكان كانت قاعدة تنتظرنا هنا وقاعدين نتواصل معاها عن طريق الابلكيشن حق اير بي ام بي. ارسلت لها قلت لها وينك، وبالغلط دخلنا على العمارة اللي جنبها، بعدين جينا هنا. اول مرة اجرب اير بي ام بي، بنشوف كيف التجربة حقتي مع الاير بي ام بي. بشكل عام الاشياء كلها مطمئنة ومشجعة، بس خلينا نخلص الزيارة كاملة في الاخير بقول لكم والله زين ولا لا. خلينا نقعد، احنا بنقعد هنا يمكن 5-6 ايام تقريبا. في طاولة، كرسيين، في فرن، كل الاشياء. خلينا نشوف وش في جوا. الاغراض كلها موجودة. سعد يمدينا نصلح كبسة. ثلاجة، وهذا الحمام. هذه غرفة النوم.
وهذه الإطلالة قدام السوبر ماركت على طول، فيه كل شيء هنا، وتحت كله مطاعم. في هذه الصالة هنا هم على إطلالة. الإنترنت متوفر، كمبلغ تقريبا حول 150-160 ريال في اليوم الواحد. والله شيء كويس. السرير الثاني ترى هنا. اسحب هذا لو سمحت. وشو ذا يرتفع؟ ايه ارتفع، ايه ارفع. ايوه يا سلام. حنا واحد مننا بينام هنا يوم، وواحد في السرير جوا. يوم كذا يوم كذا. حلو الشقة على 150. المميزات اللي حصلت عليها لما حجزت عن طريق Airbnb، تحس انك انت في بيتك، في عندك الغسالة، المطبخ، تقدر تطبخ اكلك، وهذه كلها من المميزات اللي انا عجبتني. هل راح اجرب Airbnb في المستقبل؟ نعم، من خلال تجربتي الشخصية راح اجرب Airbnb في المرات القادمة ان شاء الله، في الرحلات القادمة، وخصوصا اذا كانت الرحلة طويلة.